عسلامتكم ومرحبا بكم. اول حاجة نحب نقول لكم الناس الكل عيدكم مبروك، بالرغم اللي جاي مخر شويه، وان شاء الله سنين دايمه وكل عام واحنا والامه الاسلامية الكل حيين بخير، وفي العيد وفي رمضان ورجعنا للتطيب. شنو هو الفطور؟ شنو هو العشاء؟ اليوم باش نعمل حاجة صحيه، حاجة بنينه على الاخر بالروز. عندي الروز هذايا ومش نعمل معاه خضره. الخضرة عندي لهنا الفلفل الالوان، وعندي القرع الاخضر كعيبتين متوسطين، عندي البروكلو الاخضر هذايا والسفناريا. اكله اسيوية ياسر بنينه. donc هذوما كل الخضرة مش نغسلهم ومش نقصهم en lamelles جويدين. و donc مع الخضرة والروز عندي شوية كروفيت باش نعملها sautée à l'ail بالثوم. واللي ما عندوش هذيا ينجم، اني يبدا ما عندي حتى شيء نعمل خضرة وروزه كهو. يبدا عندي اسكالوب نشوي اسكالوب، نشوي لحم، نحط هذايا الكروفيت الموجودة وكنزازيو به رواحنا. نخليه يذوب كذا شويه، نحالو الثلج نتاعو ونغسلو ونغسل الخضرة وننظفها ونقصها en lamelles. لهنا قصيت الخضره. نسيت ما قلت لكمش على رويس بصل لك نقصوه جويد، وثلاثة أربعة سنينات ثوم زاد نقصوهم هكا جويدين مع الخضرة. donc نحط لهنا البصل والسفناريا. اول حاجة حطيت شوية زيت زيتونه في المقله ونصوتيو هذوما اللي يشدوا شوية وقتك هما الاولانيين، ومن بعد لحقوا الخضرة الاخرى هيك. ما نفوحوش توا، نفوحو من بعد كي نكملوا الخضرة الكل. نقليو البصل والثوم والسفناريا، قليو معانا غادي شوية. لهنا نحطو الفلفل الالوان، ونحضروا الروز نتاعنا ونحطوه يطيب هكا يتقلى شوية الفلفل. نلحقوا البروكلو الاخضر والقرع الاخضر ونفوحوا. بعد ما نلحقوا هذايا نفوحوا. لهنا يتقلى معانا الخضرة الكل، نفوحوا شوية ملح هكا، كثروش الملح، وشوية فلفل اكحل هذا باش نفوحوا. نزيدو نخليوها حكاية دقيقتين ثلاثة. الخضرة ما نطيبوهاش برشا وما نعصروهاش برشا باش ما تعصرش معانا، وتقعد محافظة على المنافع نتاعها وما نغطيوهاش. نصوتيو الخضرة هكا بالنوع هذايا ما نغطيوش باش ما تعصرش. à côté حطيت شوية زيت هكا في الطنجره، حطيته يسخن، وعندي لهنا 3 كيسان من الروز هذايا البسماتي، حطه يتقلى شوية. وعلى الكاس روز نحطو 2 كيسان ماء، معناها 6 كيسان ماء. يعني طيبت كمية هكا بالزيت هك. نحطو هكا الروز الكل نقليوه. نفوحوه شوية ملح وشوية فلفل اكحل، مش نحط له لا بصل لا ثوم لا كركم، هكا شوية ملح خليه هكاكا neutre طبيعي، وشوية فلفل اكحل يتقلى شوية. نحط له هكا 6 كيسان ماء. ونطيبوا الكروفيت نتاعنا. لهنا باش نطيبوا الكروفيت حطيت شوية زيت في المقله، عندي شوية ثوم هكا نقصوه 3 سنينات هكا juste باش يبننك الزيت وكله الكروفيت. هذه الكروفيت غسلتها لهنا، خليتها بقشورها وبراسها. بسم الله. الغازة قوية، مطيبوش على نار واطية. شوية فلفل اكحل. شوية ملح هيك، ونقليوه. خليوها تطيب كيك او تسيب الماء متاعها، ما تاخوش حكاية 7-8 دقائق même pas. يبدا الغاز قوي وتطيب. الروز لهنا قاعد يطيب معانا، غطيته، والخضره طايبه، نصوتيو هذيا وفطيرنا حاضر. افطيرنا لليوم حضر، شوفوا كل الالوان تبارك الله تشهي. الخضرة sautée وال crevettes sautées à l'ail والروز، زدتهم غير في الزبدة في الاخر بكل، تزيدوا بنا على بنا. ان شاء الله تكون دبارتي لليوم عجبتكم. في فيديو اخر ونقول لكم الناس كل شهية طيبه.